بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحد المستفيدين اتصل علي في المركز وقال لي إني عزمت على الطلاق وأمري منتهي تماما، ومراجعتي لكم فقط أريد ترتيب أمور ما بعد الطلاق من النفقة والزيارة والحضانة وغير ذلك. قلت له تعال احضر إلى المركز وما يكون إلا خير بإذن الله تعالى. فحضر إلى المركز وحضرت الزوجة، فجلس المصلح مع هذا الرجل وسمح له بالكلام والفضفضة، وجلس معه قرابة ساعة كاملة. فلما انتهى قال انتهيت؟ قال نعم. قال أولا النقاط التي ذكرتها كذا وكذا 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 واضح، وطلباتك أنت كذا وكذا وكذا، طيب ممكن تسمح لنا شوي؟ فخرج، ثم حضرت الزوجة واستمع لها وذكرت بعض الأمور. وكان السبب الرئيسي لقضية للمشكلة التي بينهم أنه في مدينة يسكنون في مدينة غير المدينة التي فيها أهل الزوجة، فاستطاع المصلح أن يقرب وجهات النظر وأن يحل هذه الإشكالية اللي بينهم. وجد أن المسألة يعني ليست بالصعبة، وأنهم يحبون بعض ويقدرون بعض ويحترمون بعض، لكن هذه المشكلة قضية أن الزوجة تكون بعيدة عن أهلها، فربما الزوج لم يعذرها في هذا الأمر كثيرا، فبتوجيهات من المصلح استطاع أن يبعد عنه هذا الأمر في قضية أنه لابد من زيارتها لأهلها بين فترة وأخرى. فاتفقوا فخرجوا ولله الحمد والمنة على صلح قائم، وخرج الزوج وهو مدهوش تماما بالحل الذي ذكر، وأيضا كانت الزوجة أيضا متجاوبة جزاها الله خير. فالمفاجأة أنه اتصل علينا من الغد قال يا جماعة ماذا فعلتم بي؟ أنا الآن أتيت إليكم أرغب بالطلاق والفراق، ثم الآن أخذ زوجتي وأذهب بها إلى البيت وأولادي ونرجع زوجين سعيدين والحمد لله. وبشرني ولله الحمد أخو الزوجة بعد فترة أنها الآن حامل وأمورها على أتم حال.